سلام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. جيتكم بهاد la vidéo ان شاء الله بمناسبة العطله، وليداتكم راهم في عطله. راح نديكم تحويسه معايا، راح نهضروا على السياحة الحمويه. bien sûr في الشتاء ما عندكمش كيفاش تدوهم les endroits بزاف، كاين غير السياحة الحمويه. درت هاد le cake، bon la recette راهي في القناه، هي تاع les mini مسكوت ولا mini cakes. la recette la même درتها هاد المرة ب le goût تاع l'orange، ال goût تاع تشينا. انا في la saison تاعها، profitez خذوا les vitamines لوليداتكم، ديروها des boissons، des desserts، des gâteaux، حاجة مليحة بزاف. كما شفتوا الكيك تاعي درتو راني نطيب فيه، voilà. وهذه تشينا راني درت لها مغرفه، زوج مغارف سكر، نص مغرفه تاع مارغرين ولا زبده، وحطيتها فوق في المقله ديالي وخليتها تتغلى. bien sûr راح نديكوري بها le cake. انا كنت درتو ب le zeste تاع l'orange تاع تشينا، ودرت كيما طابت لي هذيك تشينا حطيتها من الفوق وشوية جوز. ونديكم معايا البنات لوين راني ديتكم؟ الحمام الوان. راكم تشوفوا حمام الوان، غير تمشوا طريق كامل والديكور بهاد الملبنات كيما راكم تشوفوا. انا خديت منها هاد le petit déj، هذا خديته صباح ربي parce que قلعنا شوية بكري، ما كنت بريباريت والو à part le cake هذاك. نط بكري وسيتو. اكو تشوفوا خدينا les fromages، ما كاش خير منهم، وشوية تاع لاتاي، كان الرمان داير حاله تاني، رحنا خدينا منه. صحتنا وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. شوفوا معايا، شفتوا في الجبال وكامل، حبسنا في الطريق كاين واحد les tables هادو، قعدنا تما وخدينا هذاك le déj تاعنا. voilà البنات، حاجة simple normale mais بصح مقويه. كلش شريتو البنات، انا ما درت والو، حتى هذيك الكسرة شريناها. اللبن bien sûr ما كانش عندي فاش ندير، حطيتو juste في قرعه تاع سعيدة وسلكنا راسنا. وهنايا رانا مع هذاك الفطور ديالنا تاع الصباح، حاجة simple mais كيما قلت لكم مغذيه. وهذاك الفرماج هايل، الكومونبير، كلش واش تشرو من عندهم حاجة صحية و fait maison bien sûr. رانا كملنا طريقنا، رانا داخلين حمام الوان. bien sûr حمام الوان كامل طبيعه، كامل هواء، يعني تروحوا تبروفيتيو و même temps تقعدوا تريحوا راسكم، وليداتكم يلعبوا في الطبيعه، الواد قدامهم لتحت. voilà هنا لحقنا وتشوفوا طريقكم كامل هادوك اللي حاطين l'artisanat. bien sûr مع قريب يناير لازم تاخذوا عفايس من تما. انا وحده شريت شوية quelques هكا عفايس صغار هنايا. bien sûr انا كنت متوجهه للحمام البنات، خديت كنت انا و bien sûr ma belle-mère رحنا كيف كيف. bien sûr الحمام هنايا حمام طبيعي، الماء ديالو طبيعي، حتى كي تروحوا لتما تدخلوا هذا ال côté هذا تاع l'hôtel، وكاين l'ancien القديم حمام تانيت. انا دخلت l'hôtel، bien sûr شوفوا décoration تاعو شابه. voilà هاوليك ديكور كامل شباب. bien sûr تروحوا لتما تخلصوا في la caisse هنايا واش راكم حابين، جاكوزي ولا حمام ولا piscine، كاين بزاف les choix. هنايا هاد le côté دخله تاع l'hôtel وين tapis vert، هذيك دخله تاع l'hôtel. وهنايا الحمام هاوليك، voilà des baignoires. bien sûr خلصت انايا و les frais تاعو 65,000، ماشي حاجة تحميمه، mais كي تروحوا l'ancien تلقاوها 50,000. بعد ما خلصت رحت bien sûr نستنى le tour تاعي. كانوا كاينين هاد les chaises تاع الماساج، اللي يحب كان après ما يدوش ولا avant، دبر راسكم كل واحد كيفاش يحب يروح يقعد في هذاك la chaise يدير massage. bien sûr en face ليكم شوفوا هذاك مصلى، ما تحيروش كيفاش تصلوا صلاتكم في وقتها. انا دخلت هنايا حبيت نضرب جولة. هنايا كاين هذا جاكوزي، فيها جاكوزي هايل individuel ولا en famille، دوكا le choix ليكم. الماء هايل فيه relâchement، تروحوا تما يعني تريلاكسيو، راح ديروا ماساج هايل. bon je sais pas، اصحاب الاختصاص هما يعرفوا واش يدير لكم هذاك الواسمو. اللي نعرفها باللي ماء معدني فيه الاملاح وفيه المعادن، مليحة للعظم ديالنا bien sûr المفاصل، ومليحه للجلد ديالنا bien sûr. انا حطينا الماكلة والحمام بدا يدور بينا، bien sûr عطينا له avant كلا هو الاولاني، وكان يعجبني كي كانوا ينطموا هكاك. البنات شوفوا معايا الماكله، كنت شريت كلش من برا à part هذاك الطعام تاع الشعير، وسيتو لراجلي parce que يحبوا بالجمعة malgré que شرينا mais لازم يكون حاضر. اكو تشوفوا الطبيعه، شوفوا كيفاش اللي تساع الهواء، وكاين وين يعني تقدروا تاخذوا بلايص بعد على الغاشي تاخذوا راحتكم في الماكلة. après تحبوا تهبطوا لتحت لهذاك الواد، كل واحد واش يحب. دوك يروح للغابه الانسان كل واحد واش يحب يقابلو، وين الطبيعة اللي يحب يقعد فيها. حنا bien sûr خدينا الفوقه في الجبل، خدينا راحتنا في الماكلة، ومن بعد بدلنا بالعقل. كان عندنا le choix نمشو نبدلو ستاسيونيو كيما تحبوا، تحبوا stationnement وين يكون bien sûr بالعسه وكامل. Voilà، ولا حبيتو تحطوا الطوموبيل تاعكم en face ليكم وراكم قاعدين تمتعوا. هنايا راكم تشوفوا الجبال لتحت، راهو ليك الواد، انا كنت فوقه في الجبل وكاين اللي كانوا لتحت، صورت لكم شوية كيما راكم تشوفوا. كاين اللي préféraient الواد ويشمخوا رجيلاتهم في الماء، انا comme البرد ما قدرتش، يعني نشوفو يكفيني الماء. Voilà، اللي كانوا الدراري كامل كانوا يلعبوا تما. خذوا معاكم بليغات حاشاكم بلاستيك، ولا الواحد اللي يحب يشمخ رجيلاتو يقدر يلبس هذيك البليغة ويشمخ رجليه كيما يحب، حتى هذاك الماء راهو ماء طبيعي ومليح. Voilà، شوفوا معايا الناس كامل كانوا بزاف اللي كانوا قاعدين على طرف الواد. هنا كما راكم تشوفوا شوية كانت الشمس غايبة، parce que علاش كنا قعدنا حتى العشية. Bien sûr الجبال يخبي لكم، تخبى شوية الشمس. وليدي هنايا حب يدير لكم un cadeau. Voilà، هاو le cadeau، c'était un cœur رسموه لكم بالحجر. خلصت la visite تاعنا. هذاك le cœur ça veut dire كنحبوكم متابعي قناة دالو، حبوا tout le monde كامل اللي يحبونا واللي ما يحبوناش. Voilà، خلصت la vidéo، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم وخديتوا فكرة على السياحة الحمويه. راهي سياحة هايلة في الشتاء، شجعوها، شجعوا السياحة الحمويه في الجزائر، هايلة. عندنا des endroits من ماء طبيعي تستفادوا منه، تاخذوا voilà تاخذوا التحميمه تاعكم كما يحب الخاطر. انا خرجنا من الحمام ونقول لكم الى الملتقى ان شاء الله فيديو اخر وتحويسه جديدة، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.